سعد الله مساكم حبايب قلبي متابعين الغاليين، وجمعة طيبة عليكم جميعا. شو اخباركم؟ شلونكم؟ مساكم طيبين. يلا حي متابعين الحلوين، الله يسعدكم يا رب جميعا ويوفقكم وين ما تكونوا. نقول امين. يلا اسمع امين. اليوم عندنا رحلة جروب بنات، قاعدين نجهز، ناس في البقالة وناس هنا في السيارة. طبعا طالعين سيارتين، مالكم شغل بالحوسة. هذه لسه بنرتبها، قاعد نحط الثلج عشان نحط المشروبات، ورايحين رحلة اليوم. طبعا رايحين منطقة تبعد عن الخبر تقريبا ساعة. شكرا. حطهم هنا على بال ما نوصل يكونون بردوا. طبعا كلهم قاعدين يصورون. خيال. ما شاء الله ما شاء الله، شو القعدة الزينة يا بنات. يلا حيهم. الله يحييك. طبعا دائما اذا جينا الجبال عارفين انتوا عند مين. عند وفاء الحب الله يسعدها. طبعا هذه تجهيزات البنات كلهم الله يسعدهم. الله جايتني طلبية خاصة من نوف، شكرا نوف، نوني سويت. عاد أنا سبق ذقت حلاها يجنن يا أهل الجبال، لا يفوتكم. أكثر شخص يطقطق على العالم. مسوي ستاند كوميدي. فجأة بدون سابق انذار كلنا صرنا محل ورد داخل الثلاجة. قاعدين نستنشق الورد. شوفوا الورد يجنن. تو واصل من هولندا. هذا اغرب شيء صراحة. يا بختكم يا الجبال، وش ذا الورد الزين. تريد تجنن. بعد افتحي هذه، شوف شلون ايش تطلع. هذه حلوة. اي يلا شوي نستكشف. اي يلا احس شكله مرة مميز. يلا افتحيها. شوف الوردة هذه كأنها بصلة صراحة. عرفت بالورد. الله حلوة. الله. وش اسم الورد هذا؟ جنن. مقولة وفا اللي قالتها، ايش قلتي؟ اقول لك لا تحكمين على الاشياء من مظهرها الاول، مو اقول لك دائما الكتاب باين من عنوانه، لا مو باين من عنوانه. شوفي هنا شكله بصلة، هنا شلون فتحت. جنن جنن صدق والله كذا كأنها بصل. صدق. ايه بس هنا لما فتحت صارت جنن. خيال.